السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. نعمل مع بعض النهاردة اجمل والذ طبق شوربة عدس. قيمة غذائية عالية، طعم مميز جدا. اهم حاجة بقى ما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب. يلا يا بنات، مش عاوزة اطول عليكم، يلا بينا نشوف الطريقة والمقادير. في حلة على النار هنزل بحبة زيت زيتون، ومقطعة ليا قطع صغيرة. دي مميزة جدا جدا بجد في طعم العدس، جربوها هتعجبكم قوي. هنزل بقطع الليا. استنى بس لما تسخن شوية. طبعا انا مقطعة معايا جزراية كبيرة مكعبات صغيرة، وبصل. هجيب البصل انزل بيه، دي بصلاية كبيرة. احط ورق لورا، واحط جزرايه اللي مقطعه مكعبات اللي قلتلكوا عليها. هنا مقطعه بطاطا حمراء كبيره مكعبات. هقلب فيها على النار كده شويه. هنا دي كوسه صغيره، يعني مش كوسه كبيره، هي واحده صغيره مقطعه صغير، طعمها مش هيبان بس بتدي قيمه غذائيه عاليه قوي. هقلب فيها على النار كويس. نزلت هنا بمعلقه كزبره صغيره، وهنزل بمعلقه صغيره فلفل اسود، وهنزل بمعلقه كمون. هنا بقى عندي هحط دي بقى التست بتاعها حلو قوي قوي بجد في العدس. هحط حبة مستكة صغيرين زي ما انتم شايفين كده. هقلبه كويس على النار. هنا مقطعة كرفس هنزل بيه. هديله تشويحة حلوة كده على النار. هنا هدي بقى النار عليه، واسيبه مع البخار اللي طالع ده عشان يستوي. هغطي عليه واسيبه بقى يستوي مع البخار. هنا بقى زي ما انتم شايفين الخضار اهو استوى، طري اهو ما شاء الله. هشيل بقى هنا في ورقة لورا هشيلها. هجيب بقى العدس انزل بيه واقلبه شويه على الخضار. هيديله تقليبه كده زي ما انتم شايفين. وبعدين بقى هجيب الشوربه وانزل بيها، سواء عندك بقى شوربه لحمه شوربه فراخ. هي شوربه اللحمه بتبقى حلوه قوي مع اللي احنا حاطينها دي، بتديله طعم مميز جدا جدا. هقلبه كده زي ما انتم شايفين. طبعا القيمه الغذائيه بتاعته عاليه قوي ما شاء الله. هدوق بس طعمه حقيقه مظبوط. هسيبه بقى يستوي واروح اعمل الدقه بتاعته. هنا في كسرولة على النار هحط حبة زيت زيتون. وهنزل عليهم بمعلقة كبيرة، معلقة كبيرة أكل توم مفروم. وهحط نص معلقة كزبرة برضو معاها، بتديها تست حلو قوي قوي مع التومة. هي اتحمرت كده. العدس واستوى كده خلاص اهو. هنضربه بقى في الخلاط، بس انا هضربه الهاند بلندر اسرع.
انا ضربت العدس اهو بالهاند بلندر. بصوا ما شاء الله قوامه عامل ازاي اهو. هنزل عليه بالدقة، بالثومة يعني اللي حمرتها دي. ما شاء الله والله هيعجبكم قوي، الطريقة دي هتبقى مميزة جدا، هتعجبكم قوي قوي. دلوقتي بقى حمر له شعرية واحطها عليه. هنا هنزل بالشعرية بعد ما حمرتها على العدس. هقلبها كويس زي ما انتم شايفين كده. بصوا ما شاء الله قوامه حلو، بس خدوا بالكم ان الشعرية بتمسك العدس شوية، فانا هجيب حبة شوربة كمان صغيرين واضيفهم على العدس عشان اظبط القوام. بصوا انا لما ضفت حبة شوربة صغيرين عشان القوام بس يتظبط عشان الشعرية تستوي. هسيبه بقى دلوقتي على العين الصغيرة اللي هناك دي. هوطي النار واسيبه بس ياخد غلوة وبعدين اطفي عليه. انا هنا بقى مقطعه عيش ومجهزاه، هدخله الفرن عشان يتحمص واغرف واوريكم الشكل النهائي للطبق. انا كده يا بنات بقى خلصت. عصرت ليمون عليه، وادي العيش المحمص اهو. وادي البصل. هيعجبكم قوي قوي ان طريقته مميزه جدا، طعمه وريحته تحفه، غير القيمه الغذائيه للطبق عاليه قوي قوي. تاكلوه بالف هنا. ما تنسوش بقى اللايك والشير وسبسكرايب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.